هاي تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي رسالة موجهة إلى الشعب التونسي. الشعب التونسي، خاطر أنا ما نعرف حتى شيء، نعرف كان شرفاء تونس والشعب التونسي وشباب الثورة. على خاطر هما بيدهم الحل تو. هما بيدهم الحل، هما الوحيدين لإطاحة بهذا المنظومة العميلة السفاح. راهو بيدكم انتوما. كل شيء بيدكم انتوما لإنهاء هذه المهزلة اللي قاعد صايرة في تونس. انتم ضربتوا شوية نوم هاو رجعوا. هذا نظام قمعي، راهو ما يستعرفش بيكم، ما يستعرفش بالثوره، ما يحبش التوانسه، ما يحبوش العلم. انسان معناها عباد مصاصين الدماء. يا توانسة فيقوا، الحل الحل يا توانسه، الحل هما تكونوا يد في اليد الناس كل وتعرفوا شكون العدو نتاعكم. العدو ظهر، وشكون يحرك في البيادق هذوما كيما السبسي ونور الدين بن تيشة واعلام العار والقرود الكل ريتهم البارح في الاجتماعات. ما هو حكومة الظل. ولهذا اخويا ركز على حكومة الظل وتعرفوهم من يسكنوا. يا يحطوا يد في اليد ونخرجوا لهم الناس الكل، وكان لازم اعدامهم غادي، يلزم اعدام حامد القروي، يلزم اعدام هادي بكوش، يلزم اعدام حبيب عمار، يلزم اعدام كمال طيف، يلزم اعدام هذا المجرمين، ويلزم زاد اعدام رشيد عمار وتوفيق الدماسي وحبيب الصيد ونبيل عبيد. هذوما هما سيدي مصوا الدم التونسي. يا توانسة فيقوا، أنا ساحلي معناها تونسي وأتشرف، وما تشرفوش بهم هذوما السواحلية السقاط هذوما، خموا كان في رواحهم راهو. يا توانسة عايشكم فيقوا، يا توانسة فيقوا، راهو ما عادش ينفع الدم، راهو قاعدين يرجعوا، راهو قاعدين معناها شادين معناها الوزارات السيادية الكل، مازال محتلين معناها كمشة حفنة مش ياسر، مش ياسر، هما 5%، 5% ويقودوهم القادة نتاعهم يجي كيما نقولوا احنا 1%، 1% نقولوا 50 شخص تلمهم المجموعة، غلبوا 12 مليون تونسي. وين الرجولية؟ وين يا توانسة؟ وين الرجولية؟ كي قمتوا يد واحدة وطيحتوا بن علي وطرابلسية، لكن الفلول نتاعهم مازال قايم، والفلول معناها أذيال بن علي أخطر بمليون مرة من بن علي، وأمنوني. هاكا شوفوا واش عملوا لكم. ولهذا نناديكم ونشدوا على يديكم يا توانسة، هذه آخر فرصة، هذه آخر فرصة نتاعكم باش تحروا، آخر فرصة نتاعكم باش تحروا، ولا باش تقعدوا 30 سنة esclaves من جديد تحتهم، تهميش، ضرب، قتل. قاعدين يبنيو في الحبوسة باش يحطوا الشباب نتاعكم التوانسة معناها الزواولية كل في الحبس، هم يقعدوا يتمعشوا كما يحبوا هم. وهذا أناشدكم ونشد على يديكم، على خاطر كله بيديكم باش تلتفوا مع الشعب التونسي وشباب الثورة حتى إنجاح هذه الثورة المجيدة ونتعداو البرلمان. الموت ولا المذلة. وهذا آخر كلامنا. تحيا تونس، تحيا تونس، ويا خوانا البركان قادم إن شاء الله، إن شاء الله، والسلام.